La chaîne على الزيت. نقدر كيما ننفعل، يقول لي tout va bien، نروح نصورها له، نقول له هاي tout va bien تاعك. واش من الجرم اللي دارو خونا هذا؟ وشنو هي حاجة اللي ماشي هي وفبركها وحطها؟ شفناها مباشره. Normalement يطلقوها مادام الا كان رفدوه. Bien sûr، انا هذه الهضرة نهضر فيها، انا نخاطب في اصحاب السلطه، اللي اصحاب الامن تسميهم كما حبيت، اللي عندهم، اللي راهم يعتقلوا ناس كما قضية تاع ابن الجزائر. يسمى انا كان درت كما هو، واني عارف روحي ممكن نكون في وضعية كما تاعو، ويجي واحد في live يقول لي tout va bien، نكون في مرحلة كي انسان الناس قدامي يدبزوا على الزيت، ممكن نشعل الكاميرا تاعي ونوثقها. معناتها انا مجرم؟ بالله عليكم صحاب السلطه، هذا اجرام. بصح يا اخي، المادة 5 هما داروا في القانون واحد المادة يلغوا لها، مادة 85 داروها في 2020، هما داروها ضد الحراك وضد اي تعبير للحقيقة ولا تعبير في المجتمع اللي يمس السلطه. قالوا هذا المهم هما يديروا بهذيك المادة 85 واسعه، ما بايناش، هما يفسروها كما بغاو، يقدروا يديروا لك عامل المخزن. على بالي بلي كاين قوانين مطاطيه. اسمع لي خويا، اسمع لي، على بالي بلي كاين قوانين مطاطيه ويقدروا يلبسوا لك اي قضية وعلى بالي بها، ولكن هذه القوانين ماهيش قران. هذه سلطة دارتها تستهدف بعض الناس. حنا نتكلموا قادر انسان ابن الجزائر يوثق حاله كما هذه، ممكن انا تصرالي، قادر انا ندير عفسه هذه، انا نقدر ندير عفسه هذه، نكون في live نجمع يقول لي tout va bien، راكو عايشين لاباس عليكم، ونكون في حومه يدبزوا على الزيت، ممكن نشعل الكاميرا ونوثقها. معناتها هذا مجرم. خويا العزيز، كلام كبير. شاهين، انت كشاد المانيطا، كاين جلاد هذا و حاب يطلع. انا ماني ندافع على حتى واحد، راني نتكلم على كلام حق، والله ينصر كلمة الحق. والسلطة اذا تشوف باللي هادو فيديوهات ما يخدموهاش، يا خويا تهبط للميدان، تخدم شعبها، تخدم الشعب تاعها، باش t'éviter هذو المشاهد اللي ما تشرف حتى جزائري. وبارك الله فيكم، هذا واش نقدر نقول، والله يصلح حالنا. وخونا قضية تاع نور الدين هذيك ولا غير شوية تهور من عنده، ولكن الله يصلح حاله. ما نقدر نقول حتى انسان علاش هذا ما رفدوش، على هذا رفدوه. انا هذا السؤال ما نسالوش، لانه اذا رفدوا فلان ولا فلان هذا في زوج ظلم، انا نعتبره في زوج ظلم. ممكن صرات له كيما خيرو، تناشعو فتح الكاميرا. Bien sûr، bien sûr. هي شوف، نتكلم لك على ابن الجزائر، انا قضية ابن الجزائر تخيلتها باللي انا كنت قادر بالك ندير عفسه هذيك. هذه راني ندير عليها قناعة باللي ممكن انا لو كنت في بلاصة ابن الجزائر. دقيقة الحرية، دقيقة خويا نونو، نونو، على بالك كان واحد في الماشيات ونونو كان معاه في ال live، بدا ذاك الشيات يشيت ذاك المروكي، قال له حنايا احسن الاخر direct. نونو زعف، نونو زعف وفتح الكاميرا وبدا يجري في الزنقه. ايه، باينة بلي عندها سياق حديث، باينة بلي هذه الواقعة باللي كاين سياق حديث كيف حتى بدات، bien sûr هذه. ايه، تسمى صرات له كيما خيرو، صرات له كيما ابن الجزائر. ايه، نشعه تولي تزرع، وتشوف واش نقول لك. بس يا قدرت تصرى، قدرت تصرى لاي واحد فينا. دوكا انا نتناشع مع كاش واحد نفتح له الكاميرا. أو في العالم يا اخي، هذه تصرى في العالم، ما نسمى التعاكس. نفتح الكاميرا، راك معاك شنو على فكره، نفتح لك الكاميرا باش ما يوقعش عنف، نفتح. بصح هذه كاع في العالم، بصح ما يمشوش الناس عليها للحبس. اسمع، رانا نفوتو في مرحله، رانا نجوزو على واحد المرحلة jamais صرات في الجزائر خويا. شت ملي تخلقت اسم الجزائر ما صراش هذا واش هو يصرا دوك. انا كون عشتها من قبل ما بالك ما تغيظنيش كما راني غيظتني دوكا. انا فما عشتهاش هذه قمع، وصلت حتى النزعة الجنسيه. وشنو هذه؟ وشنو هذه؟ وشو صار؟ عليكم السلام. انا قريت التاريخ تاعي من 62، انا زايد في الثمانينات، عشت مرحلة حرب اهليه وما كانتش هكايا تخوين الناس ونزع الجنسية وسجناء الرأي وسجناء الصحفيين وغلق المجال الإعلامي. أنا نشفى كانت حرب أهلية في الجزائر وكان كاين بعض حرية، كانوا رجال تما. خويا الرجال ما يخلصوش، ولكن انا نلعبوا ناقصين من الاخر. نقصوا نقصوا نقصوا. انا نلعبوا ناقصين. على بالك يا اخي راني choqué، راني مشوكي. انا جزائري وعشت انا بصح راني مشوكي في الجزائر. واش في 2026 مازال والصراحة خوتي، والصراحة والصراحة. مازال la chaîne على السيت ولا صورهم. داو ابن الجزائر، واش صرا؟ داو ابن الجزائر. هاي الحكاية، دوك نعطيكم واحد الحكاية جديدة. هاي باش تفهموا، تحبوا نتوما العقلية اللي ما تخرج نغلقوها، دوك نزيدو نغلقوها معكم. انا انسان شوية. اغلق اغلق. نغلقوها. اغلق خو، اغلق. نغلقها. نتوما ما حبيتوناش شغل مليح وشغل معكم، تفهموا ولا نفهموا ولا خلاص معليش. ربي يجيب الخير للسيد وربي يجيب الخير لخاوتنا، معليش. ان شاء الله عليكم. ان شاء الله. كبرت شو الصورة، كبر. شنو هذه l'autoroute ولا؟ كبر شو الصورة. راك تشوف الجهة اللي ملها هذا، واش هذيك البلاصة؟ هذا مقر تاع حزب الأفعال في شارع باستور، في شارع باستور. واش راهو المقر هذاك؟ علاش هو محلول؟ واش راكم توجدوا؟ واش راكم توجدوا لنا؟ هذه نحبكم، هذه نحبكم، هذه باينة بلي parce que راهم هذوك التشريعيات تاعهم، التمسخير تاعهم هذاك. هذا مقر تاع نغلقوها خويا، نغلقها. تعرف اغلقها، تعرف معناتها اغلق راسك، اغلق الانسان يغلق راسه لحد الموت. دوك يبداو يبيعوا في الزيت لحد الموت، دوك يجيبوا الزيت. اضرب منا la balle، هبل منا، خرج منا، دير له Saint-Valentin، دير له وليج، هرج، تهريج. هذا هو التهريج السياسي واسمه تاع التشريعيات وتاع الدستور هذاك، تعديل الدستور هذا. خصهم يردوا عمار سيداني، خصهم يردوا عمار سيداني. كاين امور خاوتي اقسم بالله ما نحبش نهضر parce que اقسم بالله يا والله يا خاوتي صدقا بالله نصدق مع الله وما نصدقش مع هادوما. والله غير راني خايف على الوالدة تتموت. يا وكاع كيف كيف وكان جات. اقسم بالله يا كون ماشي هما الواحد يخرج لهم بلا سروال دوك يدير live. بصح هذا هو المشكل تاعنا اللي قاعدين عايشين. Tout va bien، tout va bien، انتيك ورانا tout réglo، نعرفوكم تعرفونا، راكم مريقلين على الشعرة، رانا مريقلين حنا على الشعرة. راهو الشباب راهم الناس سكنات راهم يتمدوا بالقطاع، الخدمات راهي متوفرة في احسن جوده. بعدا تقعد تشوف bricoler شوية من، bricoler شوية من، bricoler شوية من. بصح ما نكذبوش ثاني على رواحنا، les jeunes كامل حرقوا والباقي راهو في الحبس. ما كاش خويا، انا نلعبو ناقصين، انا نلعبو ناقصين بزاف كاع. لعب ناقص ما لعبش ناقص. كاع اللي قلوبهم حارين يا حرقوا يا راهم في الحبس. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام ورحمة الله. ما هذاك النقص يصنع الفارق باذن الله، النقص يصنع الفارق ان شاء الله. شفت نور الدين دار ذاك الفيديو، راه داير حاله على بالك. او راه في ال live تاع بنت الجزائر، والله غير على بالك حاطين وراه، اقسم بالله العظيم ما فهمتش انا وشنو وقع. راهو هنا، هو راهو هنا، راهو في ال live تاع بنت الجزائر نور الدين. اسمعوا خاوتي نعطيكم نصيحة لوجه الله، نعطيكم نصيحة باش تتوضح الصورة على كل جزائري. انسان كي يكون يشكك في امر ولا يتنقل من ولاية لولاية، معليش يخسر transport، يحوس في كاش ولاية ويشوف، فاهم؟ والفيديو هما كانوا فما. امين دقيقة نسقسي امين، دقيقة نسقسي امين. يا نحبكم امين. والفيديو منين داوه؟ سجلوه هما ولا منين داوه؟ سجلوه، كاين واحد مسجلوه قال له طلعت انت مع المراركه وعشي تقول لهم هام شوفوا هاو ليكم الزبل، هاو الجزائر مسخه وانت شكام. انا ذاك كنت في ال live، انا سجلته في ال live، انا كنت ثاني مسجلينه، واحد اخرين في ال live كيما انت. هذا مشى خيانة عظمى، هذا دوك يديروا له خيانة عظمى. يقول راهم يشارعوا له، غادي يديروا له خيانة عظمى، يقول المغاربة وال DST والموساد. والشين بيت والسيا كاع ان يجيبوا شاء كاع الله ما كاين المخابرات. والو، نعتبرها تهور وخلاص، ما دقيقة نكبروهاش. خويا حرية، دقيقة الله يسترك. انا هاد العقلية انا هادي ما فهمتهاش. دوك ما كانوش بزاف، كانوا واحد اسمع كانوا اسمع واحد نحكي لكم في الجيبه ما كان لا جيبه، ما يعرفوا كاع، ما نسمعوش كاع. نحكي لكم الكوكتيل العجيب الذي لا يفهم فيه الا الناس العقال الرشداء الواعيين بزاف امور ابعد من ان اي تصور اي جزائري. الرقمنه وهذه العفسة تاع الامور تاع التسجيلات الفيديوهات منا. اولا تسجيلات تيك توك مراقب، ديها من عند خوك وهذه سجل على رقبتي. دي على بالنا بها. ما باش يكون في علمكم ما راهيش حاجة غريبة. كاين هجمة سيريبراليه في المواقع التواصل الاجتماعي ومراقبة كل صغيرة وكبيره من منشورات من صور من اي شيء فيه داخل في امور اللي متضحه على الجميع. ما لا خاوتي، لعب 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 ارض ارض، لعب ارض ارض، وجدوا لها مليح parce que راح يطيحوا بزاف ريصان. دينا ولا نقول لكم يا خوتي لا ما خرجوش. الله يسترك. اسمع اسمع، ماشي question يطيحوا ريصان ولا ما يطيحوش ريصان، ما يهمنيش انا الامر. انا نشوف هاد la mode هادي جديدة، يصوروا واحد ويبعثوا منا، بعثوا منا شغل واسمو تقول facture. العقلية انا هادي ما لحقتش بها. انا هادي يصور واحد حبي يا اخي نتوما راكم تقولوا كاع hors la loi وكاع الحكومة هادي، كيفاش نتايا راك مع السيد طلع معاه les lives صوروا تبعتوا لي ميلي. المهدي والله المهدي والله ما راك دقيقة، والله ماك فاهم من اللعبة تاع نونو. نونو على بالك راه يضرب من الجهتين. هو نقول لك شكون اللي نشعى، ينشع بوصبع اللي ظل يشيت ويقول لك المراركه. هو ما هو نونو راه عارف صلاحه، هو محسوب. معليش اسمح لي محمد، ماشي قضية نقول ربي يسهل عليه. هو انا راه عندي كيما العقليات هذه record ودير طلع يا اخي انت ثاني راك contre عليهم على شك. بصح يا مهدي نتوما راكم تقولوا باللي ابن الجزائر ما داوهش record ولا داوه sur place. ايه من ال live direct داوه من ال live، ماشي كيف كيف. سما شغل كان يسوى déjà هو كان يكاميري قدام les gendarmes، قالوا له واش راك دير ولا ورينا واش راك دير ولا رفدوه هكا كيما راه في ال live. فاهم؟ ولا واحد اللي كان تما مشى قالها لل gendarmes، قال لهم هذا راه يصور وراه يهضر على الزيت. بارك الله فيك. كاش واحد تما قال له راه هذا راه يصور. جاب لي ربي ذاك الطفل اللي قال له بوصبا هو اللي راح. هذاك هو. قال له انت عمك بالك الفيديو. احتمال كبير، parce que علاش خير وقاسو كي قال له شتي، قال له انت شيات وفوطيتو راك ترفد في السميد. هو اللي بعثو هو هذاك الطفل. ما سمعوا خاوتي، ما بعثوا مفيد السيد ربي يطلق سراحه. ما يديروا له والو. ما ماتش، ما ماتش يا اخي، مازالوا حي. الامور ستتضح، ما نبداوش نتنازعوا. يا يطلقوه باذن الله. كي نسمعوا شخص توفى في live كان على كلمة الحق، السيد اعتقلوه منا كما اعتقلوا. شاهين راح. الامور ما نقعدوش شغل ندخلوا الالتفاتات. الطريق واضح، الطريق واضح للجميع. ما ترجعهاش، هذا عمل اجرامي كي راح صور la chaîne على الزيت هذه. لو كان جينا الدولة تحترم نفسها، الانسان يوثق حادثه في بلاده ماهيش جرم. ما صورش مناطق حساسة ولا عسكرية ولا. انا نهضروا على اساس باللي كاين وين تهضر كلمة حق على حاجة عادية يرجعوا لك من عند السلطة اجرام. هذه اللي حبيت نفهمك فيها. لو كان انسان يدير جرم ويغلط نقولوا باللي هذه. مازال ما فهمتني، الحرية الاحرار مازال ما فهمتني انت. راني بينت لك واحد الصورة normalement تفهمني بلا ما نزيد نقول لك، بلا ما نزيد نقعد كيما نقول لك نعرض لك ونقسم لك ونفصل لك ومنا. الصورة راهي واضحة اخويا. لا لا، واضحة واضحه. احنا حبينا انا حبيت نقول باللي هذه الحادثة انا نعتبرها كنت قادر انا تصرالي، يعني نقول فيها ونعاود، يعني ما نشوفها ماهيش اجرام. تصرى لاي واحد. على بالنا باللي انا راني فاهمك باللي رانا نلعبوا ناقصين والحقره راه عيني عينك. راني فاهمك، message الحق، بارك الله فيك. صحيت، هذا واش راه كان حاب يقول لك. راني فاهمو، راني بصح فاهم. يا اخي مول السيت اقل خطورة. هذا كيش تلقاو له انتم اللي مصور ال site، اللي مصور ال chaîne تاع l'huile تاع الزيت، هذا اقل خطورة من اللي جاب المغربي وبقى يدور به، لانني مأكد هاد الناس لو كان يلقاوك مع مغربي غير تقول له السلام عليكم، تصلي بصح قال لك معاه، بوصبع تصلي معاه كان معاهم، قال لك بوصبع كان معاهم. يفوتوك راك تخابر مع بصح دولة قال لك أجنبية. بوصبع كان معاهم، قال لك بوصبع كان معاهم، تسمى كان يتناقش مع بوصبع في الصفحة تاع المروك. كان يتناقش مع بوصبع، ما كانش يتناقش مع المغرب. كان يهضر مع بوصبع وتشانتا صور له. هذه فنك لازم يحسبوها. هو provoqué بوصبع، شعل الكاميرا. يقول لك كل فعل ردة الفعل، كل فعل ردة الفعل، هذه مو انسان يستوعبها فاني والله اعلم. هو بصح يا اخي ردة الفعل، بصح ماشي تروح تهضر مع بوصبع وتمشي تدخل روحك في فم السبع. ان الله لا يريد بكم، ما تهلكوش نفسك. أما إيه، بصح تهلوك. كونك في بلاصتو خويا ينشعك هكذاك قادر. انا الواحد من الناس انا ما نطلعش في les lives تاع مراركا خويا، الله غالب، هذه هي على بالي. التهور يدير، التهور يدير واحد النشعه، انسان يولي على بالي بلي نسخن وكذا منها نفتح الكاميرا كيما دار نور الدين، هذه هي. ولا نور الدين منطقي على الاخر تهور ومشى يهضر مع المغرب وبوصبع في الوسط. عاودنا نعلمكم عفسه حاجة اللي الناس اللي قلال في الهواتف النقالة ومنها، يوجد صفحات مغربية مطبله للنظام في جميع المواقع التواصل الاجتماعي، يقدر يكونوا روبوتات، يقدر يكونوا ناس اشخاص منا، وكاين ناس كما يقولوا اغبياء العقول، راك تعرف كيما تاوعنا عندنا بوصبع تاعنا وكاين الناس تاع مصالح شخصية كيما الناس اللي راهي في المهجر اللي داخله طالعه هابطة، مازال كاين امور. خويا معليش اسمح لي حاجة، معليش. تفضل خويا. انا مثلا نسب مثلا، انا مثلا المغاربة يهضروا كالجزائريين ودايرين live، وانا نحسبهم جزائريين نطلع نناقشهم، انا واش ذنبي ولا كانوا هما مغاربة ويلعبوا في الدور؟ راك معايا؟ راك معايا؟ دوك انا دوك اسمح لي، انت واش قلت بلي كاين، اسمح لي انت واش قلت كاين ماركة يهضروا كجزائريين ويلعبوا الدور تاع بوصبع، انا واش ذنبي كي نسيب جماعة جزائريين بوصبع وكجزائريين طلعت نتناقش معاهم ونتحاور معاهم وندابز معاهم ونتصالح معاهم وما يصدقوا مغاربة، هذا ماشي شغلي، شغل مخابرات راح تفضحهم بالصفحات تاعها. كولونيل اللي جاي خويا هذيك نولي. هذه خدمة مخابرات ماشي خدمة انت مراكش مخابرات. انا يقلد جزائري ونحسبه جزائري ونقصر مع على اساس جزائري ويحشيها لي ويصدق مغربي، هذاك ماشي مسؤوليتي انا. هذيك مسؤولية الامن، خصها يحمي التيك توك ماشي ويحمي ce qu'on appelle l'infiltration، ما يكونش infiltration. كاين الهجمات السيريبراليه، كاين واحد العفايس خويا راهي الدول يا خو، حماية الدول وحماية الانظمة. راكم عندنا في زريبه. ليش انا كمواطن بسيط ما صرتش وين نعبر، نجي التيك توك نعبر على رايي، parce que ما كاش فتح مجال اعلامي. لو كان جا عندنا فتح مجال اعلامي وسياسي ونسيبوا النخبة تتحاور وتناقش، حنايا كيما انت وانايا نقعدوا نتفرجوا واللي قنعنا نجوا معاه. هذه هي الدولة حق القانون وهذه هي دولة المؤسسات. بصح كي غلقوا علينا كاع المجالات، ما كاينش قنوات عندها سردية واحدة، وانت على بالك بلا ما يكذبوا لك في وجهك، واش دير؟ ها تجي لهنايا تفرق قلبك وتهضر كلمة الحق. البلد الواحد اللي ما فيهش معارضة خويا، البلد الواحد في العالم. لا كان معارضة، ولكن معارضة ادارية معارضة ادارية كما عمك كرين ضرب 400 هكتار في الصحراء ويجي تما يضرب سلهام ويجي يخرط عليهم. شكون؟ عمك كرين. معارضة باش لا بن قرينه معارضة. هو يقول لهم انا معارض كي يخرج هذاك. اسمع واحد النهار انا نحكي لك صح، كيفاش كانوا يعيطوا في الحيرة، كيفاش يا بقرينا وانت يا قنينه، اوه يا بقرينا وانت يا قنينه، كانوا يعيطوا له في الحيرة. انا حاجة يتحيرني يا خوتي، حاجة يتحيرني، معارض يقول لك نرشح تبون، معارض يرشح واحد اخر. اسمع، هذه حاجة يتحيرني، السلطة المنظومة عندها إمكانيات، عندها الإعلام، القضاء، عندها المال، عندها امكانيه، عندها المجتمع المدني داخله في دايرة الاحزاب الاصطناعيه، ما قدرتش دير هكا منافس شغل تلعب بالدور هكا ودير لنا فيلم شغل au moins يكون ماشي فيلم هندو. ما تقدرش دير فيلم شباب، تجيب واحد هكايا عنده كاريزما عنده كذا ويلعبوا الدور. معليش انا قابلين، احشيونا يا سيدي. قال لا راندي ولا فلان برشا الرياض قالت لهم كفاءات ويتنافسوا. بن قرينه يا رب العالمين، بودن. اسمع عندهم غير بودن. اروى نحكي لك هذه في باريس، نحكي لك واحد الحاجة في باريس عندها واحد 3 سنين 4 سنين في جامعة تاع باريس. انا من Nouvelle-Zélande بصح نمشي عندي la famille في باريس، نمشي جامعة تاع باريس. شكون نتلاقى؟ هذا عمك بن قرينه مع محمد بن حمو. ايه واش راني نقول لك من بن حمو قال لهم ارقدوا بن حمو. أو بن حمو تلاقيتهم في مشيت باريس، كيف بقيت نهضر معاهم قالوا لي وانت جزائري؟ قلت انا جزائري خير من الراسه نتاعك انت. بن حمو قال له لا انا نعرفه، خاطر بن حمو شوية يعرفني، خاطر انا اصلي من الجهة نتاع المغنية تعرفوا شوية. قال له لا ده جزائري جزائري يا شيخ. قلت له انت والله ما جزائري، قلت له انت ليبي والله ما عمني جاي. قلت له درك من نهضروا عنصرية اروح. قلت له وتزيد تهضر، قلت له شوف غير نوصلوا انا وياك المحل برك ديرها في راسك. قلت له انا ما راكش في الجزائر ولا حتى راسها وحتى عيني. قلت له باش نقول لك انا نخبرك زين. انت غلطت في هذه، انت غلطت في هذه، انت ما تقولوش انت غلطت في هذه. نقول لك علاه. انت ما تقولوش انت ماشي جزائري، لا لا ما تشكلوش في الجنسية تاعو، انت تقول له انت ماشي وطني. هنا يفهم الرسالة واش هي. ما انت ماشي وطني يعني عندك ما عندكش الاولوية للوطن من الحالة الشخصية تاعو. اما كي تقول له انت ماشي جزائري شغل طلعت له ال niveau تاعو. او بصح قلت له عندك 400 هكتار، قلت له انا ما عنديش حتى نص هكتار، قلت له ما عنديش حتى 100 متر وما عنديش حتى 10 متر، بصح انت عندك 400 هكتار. ولكن ماهي الله يرحمه قال باللي للزمان رداء، السياسة رداء، ويجي قال لهم بيجي نهار ما تصيبوش معارضة حقيقية. وليد ممثل وزارة الدفاع. اشوف يا اخي انا ندور شوية، ندور واحد النهار في مربيه شكون نتلاقى اللي كان directeur général تاع la gendarmerie. انا نعرفه lieutenant غالب القصير، غالب القصير انا نعرفه lieutenant في مغنيه، هو اصلا جيت مستغانم. نتلاقاه في مربيه، هو شخت معاه، هو في الحق شخت معاه. قال لي عشا، قال لي ما يقدوش يشدوني انا. قلت له علاش؟ قال لي انا عندي الدوسيات نتاع الكوزينة نتاعهم، الكوزينة نتاعهم واش كانوا ياكلوا عندي الدوسيات نتاعهم. قال لي وانا داير دراهم وداير كل شيء وعندي الدوسيات تاع الكوزينة نتاعهم، الكوزينة واش كانوا ياكلوا في الفطور وفي العشاء عندي. قال لي واحد ما يقدش يبوجي معايا. قال لي لا العسكر ولا ال civil. بقصير نقول لك وقتاش دا المعلومات هذو كاع داو في التحقيقات تاع باب جديد 2019. كان هو المسؤول عليها. اسمع نعطيك حاجة، العقلية كيف تمشي في البلاد les plantons، هذه هي العقلية. اروح نقول لكم واحد الحاجة اخرى، راكم تهضروا على المغاربة، على بالكم بلي عمار سعيداني راه داير بلاكه تاع فلان في مراكش ولا ما على بالكمش؟ عمار سعيداني كان فاري، ومن بعد هو يقولوا بلي داي 300 مليار ولا 3000 مليار نتاع الضمان تاع الفلاحي، صندوق الضمان الفلاحي. وكان شرا فيلات، كان شرا فيلات ومشى عند واحد ولد حركي عاونه في باري باش عطاوه ال résidence تاع عام. من بعد صراو له مشاكل، هو كان شرا عقارات في باري بزاف وصراو له مشاكل. من بعد باع كاع دوك العقارات، وفرنسا قالت له ما تزيدش تقعد عندي خاطر لقاو المشاكل مع رشيد نكاز مقاتله مع نسيبه. قالت له ما تزيدش تدور عندي، قالت له انت راك تشير النظام العام. ولا هضر مع الملك، الملك قال له رواح، قال له كاع دراهمك جيبهم ودروك راه un grand patron تاع العقارات في مراكش في اكادير، نعطيك انا عليه الرسمي، وداير بلاكه تاع فلان في مراكش. منين جات المعلومة هذه؟ ندور انا فوق الارض، انا جزائري وندور فوق لا لا، كيو داير مقر تاع فلان في مراكش، ما هو عنده الصفحة تاعو الرسمية يحط هذو النشاطات تاعو. لا اسمع، ما دايرش مقر، داير بلاكه تاع جبهة التحرير. بصح هذه معلومة المصدر تاعها منين؟ انا ما نتبع لازم. اشو روح للكيديس، اذا عندك واحد يمشي لمراكش روح للكيديس، روح المكتب يلغاو له. ما عندوش نشاط، هو عنده نشاط ما عندوش. عنده نشاط promoteur immobilier. ما عندوش الصفحة تاعو، ما عندوش صفحة المقر تاعو. لا هو واش داير فيسبوك، داير عقارات الشيخ، حط على واحد اخر، ما حطش كاع عمار سعيداني. هو pompiste، هو يعرف كيش يلعب، عنده ال vice، هو ancien pompiste. قول لي عليه في المطار تاع قمار كان pompiste يبيع المازوتو وهذا في 92. يا خويا هذه المعلومة تاع داير مقر تاع في مراكش لازم لها مصدر باش. اسمع، ما دايرش مقر تاع لافلان، داير بلاكه فيها جبهة التحرير الوطني، بلاكه ما دايرش مقر. انا نفهمك، داير في la direction المديرية وين عنده العقارات، وين عنده التسيير كاع تاع الشركات العقارات، داير بلاكه نتاع لافلان بلي انا كنت في لافلان. وهو كان pompiste، هو كان pompiste 92، كان pompiste قولي عليها قبل واد سوف المطار تاع قمار. واش راه يقول ودروك، واش راه يقول في المغرب؟ قال لهم انا الجزائريين كانوا يعبدوني، و c'est vrai كانوا يعبدوه، c'est vrai في وقت بوتفليقه. بوتفليقه هو اللي جاب العبودية للجزائر. خلينا بوتفليقه يرحم فيها دين يا غير مخدوعه من بصح هي يا ولي اسمع، هادو les généraux وشنو حكايتهم هادو؟ دوكا جا planton، جاو قبلوا كيف راهي السلالة تاعهم جاية من الفوقه. دوكا تهبلونا يا شيخ، تهبلونا يا. وبين الفيلم راهي صايرة بيناتهم، راهم كل واحد يخبط باش يتلف. ما بالوش بها يا نحبكم، هذه شكون اللي ما بالوش بها نحبكم؟ وش بيه؟ ابسط راهي مخدومة من بكري. وشكون راه يجيب فاميلته ويحطو في la présidence، وفاميلة الاخر يحط فاميل، وراهي مسلسه مربعه. وانت كيف راح تحل اسمح لي الاخ، هادشي الجزائر ولات هكذا مع بوتفليقه. قبل بوتفليقه التسعينات انا خليت الخو يخاف من خوه. انا كنت في الجيش وعندي خويا كان معلم، نخاف منه، ما نمشيش للدار نقول بلاك خويا يقتلني. باش نفهمك التسعينات كيفاش كانوا الجزائريين. لخاطر خويا كان استاذ، نقول انا بلاك خويا كان في التعليم. بصح انا مشي خرجت من الجزائر 95 وباقي على انا دروك كي نشوف الزيت الناس بقات تلعب الزيت ندوخ. هو كيسمعوا المسؤولين يهضروا يقول لك حنا تالتين، حنا غادي نردوا دينار يسوى $100، غادي لا يولي $140. الدوخ ويدخلوا الناس للحبس على ما كان والو. هذاك بن سلامه ما قال والو، انا سمعت له الهضرة نتاعه ما كان والو، عطى تفسير تقني علمي، ماشي لغوي ماشي سياسي ما والو، وراه في الحبس. ان شاء الله استقلال خوتي، تصبحوا بخير، بارك الله فيكم. ان شاء الله استقلال. الله سعيدة، تصبحوا على خير. الله يستركم، بارك الله فيكم. ايوي كولونيل، اقعد تشوف انا الردي.